طوبى لمثلك حافظ القرآن. السلام عليكم، أهلا بكم أخواتي، يا رب تكونوا بخير وأحسن حال. النهاردة طبعا هنكمل سورة المرسلات، بس قبل ما أكمل معاكم سورة المرسلات طبعا لقيت لما بشرح في الفيديوهات إنه الأول بشرح تصحيح تلاوة وأحكام تجويد، بياخد وقت كتير، وبعدين نقعد نكرر آيات كتير عشان تحفظوها. فأنا هقسم هيبقى على 2 فيديو، يعني في فيديو للتصحيح تلاوة والفيديو التاني للحفظ اللي هو تكرار الآيات بالتلقين. يبقى انتوا الأول هتحضروا اللي هو التصحيح تلاوة أحكام التجويد الأول حاجة اللي هو التعليم يعني، وبعدين نبدأ نكرر الآيات ورا بعض زي ما أنا بقولها كده، تقولوها زي بالظبط عشان نخلي بالنا من الحركات والتفخيم والترقيق والحروف لازم نحفظها صح. فلو مشيتوا على الحاجتين الاتنين دول ان شاء الله ان شاء الله انتوا كده يعني اتميتوا الحفظ بالتجويد. ف بالتوفيق للجميع يا رب. هنبدأ. ألم نجعل الأرض كفاتا. ألم هنا في طبعا احنا عرفنا في أحكام الميم الساكنة النون اللي بعديها هيبقى إظهار، احنا عارفين، بس في حرفين اللي هم من غن فيهم اللي هو الباء والميم، باقي الحروف إظهار. ألم نجأ في قلقلة، وبعدين الأرض الضاد من عند مخرج الأضراس اللي هي العليا، بعدين كفاتا. ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا. هنا في همس تمام، هنا في جريان نفس وفي جريان صوت اللي هي الرخاوة. أحياء، وفي هنا مد متصل. المد المتصل هيكون 4 حركات، بعدها في تنوين واو. هنا في ايه الغنة، والغنة طبعا عشان ما فيش شدة يبقى إدغام ناقص بغنة. وأمواتا هنا في توسط اللي هي لا فيها جريان صوت ولا فيها انحباس صوت، هي توسط بين البنين. وأمواتا، وفي هنا ألف صغيرة مد طبيعي مقدار حركتين، وبعدين أمواتا أحياء وأمواتا. وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا. وجعلنا طبعا مفتوحة، ونخلي بالنا الجيم من عند وسط اللسان مع الحنك الأعلى لفوق. وجع من عند الحلق مخرج الحلق. وجعلنا، بعدين في ألف هنا مد طبيعي مقدار حركتين، فيها مد طبيعي مقدار حركتين. رواسي راء هنا مفخمة، رواسي. بعدين في ألف صغيرة مد طبيعي مقدار حركتين، يعني في كتير كانوا بيقولوا لي رواسي، لا نخلي بالنا الياء هنا فيها ايه فتحة. رواسي. بعد الشين في ايه ألف صغيرة مد طبيعي مقدار حركتين. شامخات تيو احنا هنا في كسر الأول، بعدها في ايه إضغام اللي هو تنوين، وبعدين الواو إضغام ناقص بغنة.
وأسقيناكم، قاف مفتوحة مفخمة، بعدين الياء ساكنة، نون بعدها ألف صغيرة، مد طبيعي مقدار حركتين. وأسقيناكم، هنا في غنة، ميم وميم، أحكام الميم الساكنة غنة اللي هي إدغام مثلين صغير. ما، هنا في مد متصل 4 حركات. ماء فراتا، تنوين وفاء، غنة إخفاء. وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم، السين هنا في همس جريان نفس. وأسقيناكم ماء فراتا، ويل يومئذ للمكذبين، تنوين بالضم وبعدها الياء إضغام ناقص. يومئذ ده إضغام كامل بغير غنة، لكن ده بغنة. يومئذ للمكذبين، الذال هنا حروف لثوية ومشددة. انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون، هنا في غنة نون ساكنة وبعدها الطاء، غنة مفخمة لأن الحرف الطاء مفخم. انطلقوا، وبعدين في مد اللي هو مد ايه منفصل، احنا عرفنا المد المنفصل يعني ايه، يعني لأن الحرف المد انفصل عن الهمزة فسمي مد منفصل، يمد 4 حركات. إلى ما كنتم، نون ساكنة وبعدين تاء غنة إخفاء، بعدين في غنة هنا تانية، يعني هنا في غنة وهنا في غنة. كنتم، ميم ساكنة وبعدين الباء غنة إخفاء اللي هي بتاعت أحكام ميم الساكنة. به مد صلة صغرى يمد بمقدار حركتين. تكذبون، والذال هنا من الحروف اللثوية مشددة. انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون. انطلقوا إلى ظل ذي 3 شعب، هنا في برضو غنة زي انطلقوا دي برضو زيها وبعديها المد، وبعدين إلى هي هنا مد اللي هو ألف صغيرة، مد طبيعي مقدار حركتين. إلى ظل، ظي مكسورة، بعدين اللام كمان مكسورة بس هنا تنوين وبعديها حرف الذال يبقى ايه في غنة إخفاء. ظل ذي 3، اللام هنا في النص في ألف صغيرة مد طبيعي مقدار حركتين. 3، والثاء من الحروف اللثوية. شعب، ونقف عند الباء بالقلقلة. ينطلقوا إلى ظل ذي 3 شعب. لا ظليل ولا يغني من اللهب. لا ظا، الظاء هنا من الحروف اللثوية، بعدين في تنوين واو غنة إدغام. ولا يغني من اللهب، في ايه قلقلة هنا. لا ظليل ولا يغني من اللهب إنها ترمي بشرر كالقصر. إنها حرف مشدد عند النون، بعدين في الألف دي خلي بالنا من الطبيعي مقدار حركتين. ترمي بشرر، تنوين وبعدين كاف غنة إخفاء. كالقصر، الصاد هنا في همس جرى النفس. كأنه هنا مد اللي هو مقدار ايه حركتين، مد صلة صغرى. تمام. النون هنا حرف قلنا مشدد. جمالة صفر، في ما بيعرفوش يقروا الكلمة دي، هي نخلي بالنا
جيم مكسورة وبعدين الميم مفتوحة وبعدها في ألف صغيرة مد طبيعي مقدار حركتين، يبقى جيما جيما، بعدين لام مفتوحة وبعدين في تنوين، جمالة صفر، جمالة صفر. ويل يومئذ للمكذبين، هذا يوم لا ينطقون. هذا الذال هنا من الحروف الأسوية وقبلها في ألف صغيرة مد طبيعي مقدار حركتين. يوم لا ينطقون في غنة هنا، نون ساكنة وبعدها الطاء في غنة إخفاء، ينطقون. ولا يؤذن لهم فيعتذرون، ولا يؤذن الذال من الحروف الأسوية لهم فيعتذرون، هنا في طبعا الميم وبعدها الفاء إظهار. ويل يومئذ للمكذبين، هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين. هذا الذال هنا الهاء وبعدها الألف الصغيرة مد طبيعي مقدار حركتين، الذال من الحروف الأسوية. يوم الفصل جمعناكم، بعد النون في ألف صغيرة مد طبيعي مقدار حركتين، والأولين. فإن كان لكم كيد فكيدون، فإن نون ساكنة وبعدين الكاف غنة إخفاء، لكم كيد تنوين وبعدين فاء في هنا غنة والغنة غنة إخفاء، فكيدون. فإن كان لكم كيد فكيدون. ويل يومئذ للمكذبين. وهنكتفي لحد هنا، نلقاكم على خير بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.